الو. الو، السلام عليكم. الو. الو. عليكم السلام. واش نجاة اختي؟ شكون هي؟ انا اختي واحد السيد باغي ندير واحد الفرح. باغي دير واحد الفرح؟ وشي ناس عطاوني النمرة، الله يجازيك بخير. نجاة النقاله. عطاك النمرة. هاي شي ناس من العائلة، شي عيالات من العائلة. قولي لي. نعم. واش كتفاهمي في التليفون ولا نجيو عندك؟ لا خويا، لا، شنو بغيتي؟ واش حبيتي خاطر؟ باغي شي حاجة نتاع احسن ما يكون في تنقاف، داكشي ديال باغينا داكشي ديال العماريه انا اول اختار هادشي. انا اصلي من الناظور. وخديت واحد البنت من عندكم، انا ما عندي لا امي لا با. الو. شنو؟ ما عندي حتى حد، جيت تما عندكم لقيت واحد البنت. ايوا نتزوجو، قلنا نعيطو لك، قالت لك هادي نقافه مزيانه وكدير وكتفعل. فين لقيتوها؟ فين لقيتوها؟ هي غادي في الشارع شتا تبعتها، مشيت جبت والديا خطبوها، خواتاتي. تيزنيت اختي. فين عندك في تيزنيت؟ انت جيتي تيزنيت. وانا حداكم دابا، قولي لي. لا يعني حسب الثمن ما كنتيقش اختي، كيعجبني نتفاهم من راسي، راك عارفه. لا تختار بعدا البنات نديروا لك الثمن جمعها. شوفي هي شي حاجة ماشي شي حاجة غالية، ماشي شي حاجة تقريبا، شي حاجة دوازيه. بشحال اختي؟ شنو؟ شحال شي حاجة غير دوازيه؟ واش غنقول لك اخويا؟ كتضربها وشوفوا داكشي اللي بغات عاد نقولوا لك الثمن. لا قولي لي علاش ما نسمحش فيها كاع، انا بنتي لي انت حسن الهضرة ديالك. شنو؟ الهضرة ديالك بنتي لي انت مزيانه، انت هضرتك مزيانه بنتي لي. قولي لي. شنو؟ ايوا قولي لي. شنو بغيت نقول لك؟ ايوا اللي بغيتي بيتو. واش غنقول لك انا؟ داكشي ديال الكاس ما كنفهمش عليه، التليفون حتى كيجيني. حاجة اخرى. نتفاهموا انا وياك على حاجة اخرى. الخبار في راسك، فهميني. اللي عاود سرنا يعمى. اللي عاود سرنا يعمى، الهضرة ديالنا تبقى بيناتنا. واسمعي لي، قال لك اللي قال لك لا تقول له. لا تسد علينا هذاك الشوشوار. شوفي راني كنعرفك كمسقوط، راني كنحماق عليك شحال هادي، بحال باش عارف التليفون ديالك راني غادي نحماق. شوف ندير انا ما يحمق على حد، ما يحمق على حد. على داك الطرف فاش كتكوني غادا قدام. صافي راه مع شي واحد اخر وتقطعيت لهاد النمرة واخا، ولا عطا عليك شي واحد غنعلو. سلامه. ما علينا، انت دابا في الدار البيضاء؟ انا ماشي في الدار البيضاء. فينا بلاصة؟ ايوا انا فين انا علاش؟ وبغينا نجيو عندك ونبايعو ليك ونجيبو لك الهدية والدفوع. جايين وجايبين الخير معانا وقاصدين الخير. اجي انت منين كتعيط؟ كنعيط من الشياضمه. كتعيط من الشياضمه؟ الشياضمه لا، من الجامعة، خدام في الجامعة. اليوم الحد عندي permanence، تنقبض 60,000 وداير الدار بالكريدي. إلا عينك في شي معقول. ايوا هادشي اللي عطا الله. هاد الصوت هذا ça me dit quelque chose. ايوا انت بقيتي تفكري معايا. non هاد الصوت هذا ما عرفتش فين سامعه، ماشي في المباشر. في الراديو. مختفون، بغينا نردوك لداركم، تيقلبوا عليك والديك. وكاع من كاع من اللي ضحكتك هذا هو الخير، واش كاينه ولا لا؟ دايما يا شي دعوه د الخير. ايوا الله يسهل عليك والله يعطيك الصحة. شوفي سيري الله يعلي علامك، الله يحلي كلامك، الله يزين ايامك، الله يخليك ديما ورده منورة في السماء، الله يخلي طريقك كلها خير، الله يجعل التالي ديالك خير من الاول ديالك. قولي امين. امين. الله يسهل عليك انت ويعطيك فاش تطلع ويعفو عليك من الحماق. Allez, allez, ah, شوفي, tu veux qu'on change la discussion, qu'on s'exprime juste en français. Alors je souhaite que tu es une bonne francisante, alors on voudrait bien parler en français, ok? Ça te va? Non, ça vaut pas la peine, ça vaut pas la peine. Et واش تقدرتي لي الدخلة ديال؟ Non, c'est pas الدخلة. درتي لي الدخلة ديال Libération، داك ال journal ديال Le Monde. Juste, je voudrais savoir comment tu as eu mon numéro de téléphone. انا غادي نقول لك. Alors, tu veux juste savoir comment j'ai eu ton numéro de phone, mais le problème, c'est que انت تديري الدخلة الاولى ديال الفرونسي وانت ما عندكش فرونسي. علاش ما تدويش طبيعية وتعربي؟ انا تنعرف الوالد ديالك مع عبيدات الرما، تركت الهياته والمقوصه. علاش زعما الفرونسي؟ بغيتو تبلدوا وتوليو روامه؟ الله يخلينا في صباغتنا، البروتوكول لا. ياك انت مخريبكه، تركت المقوصه، خصك تبقاي مع المقص، خص تكون سميتك حاده. شوف شوف، انت كنعرفك. ايوا الشي. كنعرفك، انت كنعرفك، وكتكون sur internet كدير الحلقه. اييه، تندير الحلقة في جامع الفنا. في الانترنت كدير، كتجمع القرود في الانترنت. ايوا، وتنقلب على شي قردة بحالك نبيعها ونضحك عليها من شراها. Et tu commences à faire comme la rigolade, je sais pas comment, mais Ah, je sais pas comment, la rigolade, alors, tu vois, non, t'es allé très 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 loin, là, tu te rends compte, tu dois te rendre compte quand même, hein. Là, tu dis n'importe quoi, tu radotes, tu radotes. Écoute, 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 c'est pas la peine de parler avec ton ولكن حنا بغينا ندوي معاك دابا. علاش كتعري في الرومات ديال السعودية وكيصيفطوك الحواله؟ هذا هو المفيد، voilà. وقولي لنا المعقول، علاش كتعري في الرومات السعوديه؟ دابا علاش انت داخلين الدخلة ديال الهنود و je sais pas بقى. انا ما تنعرفكش، خصك تعرفي واحد القضيه، انا ما تنعرفكش. دابا انت مسكين غير مقدم، دابا انت بحال القرد، دابا انت انا ما تنعرفكش. انا حاجة وحده اللي تنعرف، انك زكوك عندنا هنا في الكام والتسجيلات ديالك. وانا هادشي. انت زكوك كاين معري هنايا، بغينا نعرفوا علاش زكوك معري. وهذه واش من حقنا كمغاربه كنغيروا على المراة المغربية نعرفوا علاش تتمشي. كش من تقصي الحقائق؟ انت زكوك عندنا هنا بالمواصفات اللي عطاونا، الترمه ديالك حايله وفيك شوية د الغموليه وفيك البوغه والريحه قديمه. من حقنا نعرفو، من حقنا نعرفو يا بنت القحبه، يا التريكه، يا بنت القحبه. واش انت هنا باش تهضري؟ انت هنا باش تستمعي؟ انت هنا يا بنت القحبه باش نبيعوك العجل؟ انت هنا يا بنت القحبه باش تسمعي السبان والركل على وجه امك يا التريكه ديال بنت القحاب؟ انت يا ايوا الشي. اسلوب حضاري باش تهضر، معليش. اسلوب الحضاري، اي الاسلوب الحضاري. باين انت كتصاحبي مع دوك اللي كيديروا représentants، اللي كيردوا راسهم délégué médical، كيجيب الطوموبيل وكيدخل عند الطبيب: bonjour docteur, là, le labo a récemment découvert un médicament qui est très très efficace. عندك le même discours اللي كديروا لي، دابا غتقطع معايا، غتعيط لي autre fille، نفس الدخلة اللي كتدخل لي. لا لا لا، كلها شوفي. واش دابا توريني خروب؟ وقولي لي سميتي، قولي لي ال nickname ديالي. ال nickname ديال واحد ال nickname ديال الله يفكرنا على الشهاده. المهم انت كتعيش في النمسا ولا ما نعرفش شوية، ورقية وقع من بحال قطع الخيزران، بحال الصفود اللي في يدي. لا، وهنا غلطتي انا، بالعكس غليظ. والله ما والله العظيم الا غلط. فكرني بسميتك، الله يفكرني. لا. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. قال لك رقيق عامل بحال قطيب الغيزران. ها هو بحال اسمها اسمها. الله يجعله في وباينه فيك انت قحبه معريه عليه. ودابا عطيني اسمي انا. ونحلف عليك انت قحبه معريه عليه. ما كايناش قحبة. والله العظيم الا انت قحبه وتريكه ديال القحوب، واللي والدك باينة باطرونه، باينة انت رادعه البزوله فيها القحوب. عندكم القحوب سلالة، اقسم بالله الا القحوب عندكم سلالة. والله والله يا بنت القحبه، بنت العرض وبنتها دايما تدوي بحالك هكا يا بنت القحبه، يا القويرحه. ال nickname ديالو. يا القويرحه، يا بنت القحبه اللي مطرقينك على جناب الوصال، يا بنت القحبه، من الهضرة ديالك باينه، قلت لك رادعة القحوب من البزوله ديال امك، لان امك قحبه وتريكه ديال القحوب. وانا نحلف عليك، كتبوها لك؟ واش كتبوها لك؟ ايه، واش كتبوها لك؟ واش كتبوها لك؟ وفين ملي كتجي من السيبير؟ هي من السيبر. ها كتباتي فيه تريكه السيبير؟ ها قلتي والو، ما جبتي لا روامه لا مغاربة لا خليج لا والو. شركة مراويه، شركة مراويه. واش انت Arab Boutique؟ واش انت Arab Boutique؟ شنو هو؟ انت هي Arab Boutique؟ انا ما بوتيك ما بوتيكو. انت هي Arab Boutique، سكتي لامك. ماشي بوتيك. حلفي بالله. كيفاش boutique Arab Boutique؟ واش بوتيك انا Arab Boutique، شنو Arab Boutique؟ انت يا اراب بوتيك. شنو انا بوتيك عاوتاني؟ انت اراب بوتيك، يعني انت البوتيك د العرب يا بنت القحبه اللي كيجي من الخليج كيبول فيك. كيفاش زعما كيفاش الخليج؟ الخليج انا كنت في الخليج وجيت من الخليج. كنتي في الخلاوي بنت القحبه يا بنت ال château، شدا الوالدين امك انت ساكنة يا بنت القحبه في château د الماء، شداك لشي خالي يا بنت القحبه. واش باغا تساري العالم بفمك؟ كيفاش الدار ديالكم كنعرفها يا بنت القحبه. هذا انت انسان مريض. انت. انت الدير ديالك كنعرفها يا بنت القحبه، انت اللي كتقولي لهم خدامه في الديوانه. انت رقي وخدمت في الحال. سمعي، انت هي اللي خدامه في الديوانه، كتقولي خدامه في الديوانه، انت كتقراي السياحة يا بنت القحبه باش ديري السياحة الجنسية، كتقراي باغا ديري ديبلوم ديال ال tourisme. انا عندي غير sixième. عندك غير sixième؟ انت نحلف على القحبه دمك ال quatrième ما عندكش، تلتي وخرجتي. لا عمرني انت جالسة حدا الموقف ديال الهوندات يا بنت القحبه، باك هو العساس د ال château، هتجي عليا ديريها عليا يا انا؟ واش معايا انا راه نوقف على القحبه دمك من دابا ساعة نكون حداك. فين ما انت كتخدم؟ يا بنت القحبه واش يا بنت القحبه بحال الحمار بحال السي عمر، انت غنية يا بنت القحبه، انت غنية، عارفه شنو هي غنية؟ انت غنية يا بنت القحبه، غنية، هذه هي خدمتك. انسان بدون وظيفة او مولف كتشقى في الحمام. كديني الحمام وكنشوف لك ترمتك، لان كتدخلي بلا slip، كتدخلي كتقولي لهم سميتي نهال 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 يا القويرحه يا بنت القحبه، متر وعشرين، سميتك العطايه. يلا ساعتك سالات ما عجبت. يلا والحمد لله اللي قلتيها وعرفتي كرك victime. يلا تهلاي.